بابا، اجت مولاي يم بيت عمو ابو جارح، عاد اروح له. ابو الليل خويا، خليها تروح، علمها على حب الحسين، على طريق الحسين. روح بنيتي واسي السيدة زينب، سيده رقيه علينا السلام. يلا بنيتي، عفي السباعيه. لا ابوي، انت وين تريدين ترحين؟ للملايه لو تلعبين ويا صديقاتك؟ اقعد هنا. هاي احسن منك، تريد تروح للملايه تواسي زينب عليه السلام، ايش عندك انت قاعد بالبيت هنا؟ ليش تحكي هذا الحكي يا بنت عمك؟ هذا طريق الحسين، كل شارك بيه، صغير وكبير. روح جيب انا زعلت البنية. بارك الله بك بنيتي، لا تبكين، يلا لا تبكين، انا راح اخذك. ولا وين؟ عند بيت عمك ابو جريح؟ انا راح اخذك، يلا لا تبكين. زعطوط هذا خليه يولي، ما عليك بيه. عمو فاطمة، تردين تتخدمين وياهم لو تجين ملايه؟ بكيفك انت. لا عمو، اروح اوزع وياهم وانا بروح للملايه. يلا عافية بنيتي، يلا تعال. ها ولد الاسباع، هذا المي راح اجيب لكم شاي وارجع عم توزعون، okay؟ ابو جرح اخوي، الله يساعدك. هلا حبيبي سيد، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يخليك.